كاين هذا ال projet هذا كاين لتحت ال terminus ديال الترام ديال اناسي، كاين الاقامة ديال النهضة هنا. كاين هذا ال projet هذا شقق من فئة الصالون، مطبخ، غرفتين او ثلاث غرف، اقامه محاطة مؤمنه، محل الصداع، تصميم متميز وثمن مغربي مغري مغربي، تشطيبات عالية الجوده، تشطيبات هما les finitions، محلات تجاريه. Alors هذا هو ال projet هذا، ندخلو نسولو، فرصة ذهبيه. المهم حنا كنجيب لكم les projets اللي باقيين مبنيين، c'est-à-dire انه الفرص اللي بغا يعزل يختار، ماشي les projets اللي سالا ولا les projets اللي بقى فيهم ال quatrième de ces projets اللي en cours de construction. Donc هذا هو ال projet هذا حدا النهضة، هذا هو الإقامة في النهضة وهذا هو ال projet. ندخلو نسولو، normalement يكونوا moyen standing. واقيلا هنا، وقيلا هذا projet وهذا projet كنظن. هاد الشارع ديال الترام. غنهبط وندور على اليمين. ان شاء الله. الله يحفظك. الله يسهل. هنا واحد السيد مسكين يوريني مكتب البيع، نهبط معاه. هذا هو الطرام terminus لهيه. شوفوا شوفوا الجوامعيه، راه الجوامعيه، ال projet ديال الجوامعيه ديال انس. واخا alors هو ال terminus ديال الترام، هادوك ال projet اللي وريت في الاول هذاك ديال شي جمعيات من سنين وما واقفين. ال projet الثاني كيسحب لي projet واحد، ولكن ال projet اللي حدا ملاصق عليه bureau de vente راه en face مع الترام، راه كاين لهيه حدا القهوة والجوامعيه راه كاين لهيه. نمشيو نسولوهم ونقول لكم شنو كاين. Bureau de vente ديال داك ال projet اللي كاين الفوق، ها النمرة ديالهم، ها ال terminus ديال الترام، ها هو الترام غادي. الله يحفظك، شكرا. مسكين جا معايا واحد البناي حتى لهنايا باش يوريهم. Alors دابا يلا خرجت من ال bureau de vente. Alors هذاك سميتو projet الحمد، هو projet فيه الاقتصادي وفيه ال moyen standing. الاقتصادي هو اللي دابا عندهم les informations عليه. Alors اقتصادي les appartements ما بين 50 و 57 mètres carrés، باقي لهم من عام حتى لعام ونص باش يوجدوا. من جونفي تقدر تدفع l'avance اللي فوق من 10 المليون بما سالا ال projet، خاصك تكون كملتي لهم، يعني minimum تدفع 10 المليون. و le prix من 29 ل 35، يعني les étages بحال دابا 35 ال premier، من حدك تطلع ومن حد الثمن تينقص. Finition قريبه لل moyen standing، finition مزيانه، هادشي اللي تيقولوا. وفيه ال résidence fermée، فيه ال parking، résidence sécurisée وفيها l'ascenseur. هادو هما les informations على هاد ال projet الحمد. هو projet تيبان لي صراحة intéressant، قريب من الترام، قريب من المحطة ديال الترام. ولا كانوا غادي تكون résidence fermée و sécurisée avec l'ascenseur ولا finition مزيانه، تيبان لي le prix intéressant. اكثرية l'emplacement ديالو، l'emplacement قريب للطاكسيات، قريب للترام، قريب هنا كاين كلشي، كاين ال marché، كاين اللي بغيتي كاين هنا. هاد البلاصة مزيانه، كاين القهاوي تاكل كلشي والبلاصه en développement. Alors هذا pour ال projet الحمد اللي كاين هنا الفوق. غنمشيو نشوفوا ال projet ديال الجوامعيه اللي كاين من لهيه، غنمشيو نشوفوه دابا وناخذوا les informations عليه. كما قلت لكم دخلوا الواتساب ديالي اللي بغى يدخل واحد ال groupe باش اللي بغى يسول ولا حتى les projets جداد تيتحطوا تما. تبارك الله عليكم. مشيو تشوفوا ال projet ديال الجوامعيه. نمشي نرجع نهز الطوموبيل ونمشي لل projet ديال الجوامعيه باش نشوف واش باقي la disponibilité ونشوفوا ال projet كيفاش داير. هاد ال projet راه مزيان، ها نتوما شوفوا ال projet راه ها انت ال terminus، هاد الترام ال terminus ديالو كاين تما. كتجي كاينه النهضه، كتطلع من النهضة على اليسار كتجي، ها هو الترام تيجي حتى لهنايا باش يعاود يمشي باش يتقلب يمشي للجهة الاخرى. ال projet راه كاين هنا، كتطلع مع هاد les plateaux bureaux اللي كاين هنا. ال projet راه هو تيبان الفوق، ال projet تيبان ليا مزيان صراحه، قريب بالثمن مزيان، ما تلقاش الثمن دابا. هو هذا شي جمعية هادي اللي سميتها الواحه، تيقولك شي 8 سنين هو واقف هاد ال projet. ماشي هذا ال projet، هو هذا اللي حداه économique و résidence fermée sécurisée، مزيان، économique résidence fermée sécurisée. ما بين عام وعام ونص. المهم كما قلت لكم، حنا تنجيبوا لكم فين وين les opportunités، فرص. تجيبوش داكشي اللي تقادا وبقات شي، هذا داكشي باقي جديد، باقي حتى لجونفي عاد غادي يبداو ياخذوا les avances 10 المليون، 10 مليون الفوق. هذا هو ال projet الاخوان. كما قلنا، les premiers l'avance 35، ومن حدك تطلع ومن حدو تيرخص. راه فيهم l'ascenseur، فيهم واقيلا خمسة ديال les étages. هادشي اللي بان ليا، premier، deuxième، troisième، quatrième، الا كان محسوب هذاك premier. و تيبان ليا حتى البني مزيان صراحه، تيبان ليا داكشي زوين. ماشي هذا، هادي وداديه واقفه. هذا هو ال projet، projet سميتو الحمد، bureau de vente كاين حدا terminus ديال الترام. تبارك الله عليكم. هاد ال projet راه غابر، راه المهم صعيب باش طيح ليه وتعرفوا. نتلاقاو janvier. janvier خاصكم تدفعوا، اللي intéressé يدفع الدواسه. انا تيبان ليا صراحة intéressant اكثر l'emplacement، راه جا حدا النهضه، هادو هما اقامه النهضه، تيقولوا لهم النهضه. l'emplacement زوين ديالو، حدا الترام لتحت عندك كاع اللي بغيتي، كزار، خضار، خياط، اللي بغيتي كاين لتحت.